ايه ده؟ ايه يا حرش؟ انت بتعمل ايه عندك؟ ايه يا بودة، بقول لك ايه، انا طالع رحله استكشافيه دلوقتي. ايه؟ بتقول ايه يا حرش؟ رحله استكشاف؟ طب بقول لك ايه، انا عايز اجي معاكم. والله يا عم بودة ماشي، بس ثواني بس، انت قلت لابوك الاول ولا هتيجي كده وخلاص من وراه؟ لسه يا حرش، انا لسه هروح اقول لابويا، بس بقول لك ايه، لحد ما اروح اقول لابويا واجي خليك واقف مكانك، انا قلت لك اهو. ايه يا عم بودة، وانا هفضل مستنيك كل ده؟ يا عم انا عايز الحق الرحله. ما هروح انا بقى. ما يلا بقى يا عم الحارس، الاتوبيس هيمشي وهيسيبنا. يلا يا عم يوسف، يلا بينا. على ام كلثوم، وهي ام كلثوم، قول يا ست كمان وكمان وطلعت الجراح اللي في قلبي. يا بابا بقول لك ايه بقى، جاي اقول لك اللي رايح رحله مع الحرش. انت قلت لي يا حيوان، انت عايز تروح الرحله؟ طيب ماشي، روح الرحله بس خلي بالك من نفسك. يلا يا حيوان امشي من هنا بسرعه. حاضر يا بابا، بقول لك ايه بقى، انا هلحق امشي دلوقتي عشان اجهز الشنطه والحق الحرش. ايه ده؟ هو الحرش سابني ومشي؟ ايه يا حرش يا لد؟ بقت تسيب لك بودة وتمشي؟ طيب ماشي، انا كده عارف مكانهم وهروح وراهم دلوقتي. بس بقول لك ايه، اذا بس انت وهو المكان بتاع هيئه الاستكشاف ده جامد قوي، دوروا كده. انا عمال ادور انا والصحاب بس مش لاقي حاجه خالص، مش عارف اعمل ايه دلوقتي. وانا كمان مش لاقي حاجه هنا. دوروا بس كويس، اكيد هتلاقوا حاجه كده ولا كده. طب الصحاب انا بدور اهو، مش عارف الاقي بس ايه. ايه ده؟ ايه الجهاز ده؟ شوف انا لقيت ايه يا ابو الصحاب. اوبا، شكله جهاز جامد قوي. ايه اللي في ايدك ده يا حارس؟ خلي بالك بقى زي مثلا من الجهاز اللي في ايدك ده بس. انا كده هشوف الجهاز ده بيعمل ايه. شكله كده الزرار ده بيشغله يا ابو الصحاب. بس كده هشوف بقى الجهاز ده بيعمل ايه. أنا لحد دلوقتي مش لاقي اي حاجه. وانا كده هلاقي ايه؟ انا مش لاقي اي. ايه ده؟ الجهاز بيزمر. شكلي كده لقيت حاجه حلوه. اوبا، ده ايربودز. الله شكلنا كده هنلاقي حاجات كتير قوي. الله على الجمدان يا رجاله، ايه الجمدان ده؟ بس كده هو ده المكان، بس هم راحوا فين؟ انا مش شايف اي حد في المكان هنا خالص، اكيد طلعوا قدام. اما اروح بقى واشوف هم راحوا فين دلوقتي. يا الله، ايه الزهق اللي انا فيه ده؟ نمت كوني عايز العب ببجي. انا هرن على ابو بد. يا رب يكون معايا رصيد يا رب. ايوه جرد. الو ابو الحرش، عامل ايه يا حبيبي، اخبارك ايه؟ بقول لك يا ابو بده، ما تيجي كده نقعد مع بعض شويه ونطلع. ماشي يا ابو الحرش، انا جاي لك دلوقتي. ايوه مسافه الطريق، ماشي يلا سلام. ماشي يا ابو بده، ومين سمعك؟ انا برضه زهقان. تعالى لي يلا سلام. ايه يا زمازه، الجهاز ده ما زمرش من بدري ليه؟ مش عارف والله يا ابو الصحاب، بس مش عارف، مش عايز يزمر ولا يعمل حاجه تاني من بعد ما لقيت البودز ده. وقع. بقى كده يا عم يوسف تضحك عليا؟ طب والله ما هديك الجهاز ده خالص ولا خليك تستخدمه. ايه ده يا حرش؟ هو مش اللي جاي هناك ده بودة؟ ده مش هيسيبك يا حرش النهارده. فين ده يا ابو الصحاب؟ يا نهار ابيض، يا خرابي، ده لو شافني هيزعل قوي ان انا مشيت من غيره. يا رب ما يشوفني. ماشي يا حرش، ما هتسيبني وتمشي يا راد. اللي انت طلعت راد قوي يا حرش، انا ما كنتش اعرف اللي انت كده. اعمل ايه بقى يا عم بودة؟ ما انت اللي اخرت يا عم، الاتوبيس كان هيمشي ويسيبنا. بقول لك ايه بقى يا بودة، ما تيجي تستكشف معانا. فيها بودة، ده احنا حتى لسه لقينا ايربودز. ايه ده؟ لا يا يوسف، انت بتتكلم بجد؟ اقول لك بقى يا عم بودة الجهاز ده بيعمل ايه؟ الجهاز ده يا عم بودة لما بمشي على الارض بستكشف فيه، لو في حاجه تحت الارض قيمه بيفضل يزمر. قشطه يا حرش، ده الجهاز اللي معاك ده جامد قوي. بس بقول لك ايه، انا عارف مكان هنلاقي فيه حاجات حلوه كتير قوي، بس قبل ما نروح هات الجهاز اللي معاك ده يا حرش. طيب خد الجهاز اهو. ايوه يا حرش، عشان الجهاز ده اللي انا هستكشف بيه. حبيب قلبي بقول لكم ايه، انا سيبوا تشوفوا في القناه، فعصوا الجرس. كل اللي بيحب بودة الحرش ينزل دلوقتي يضغط لايك ويسيب كومنت. بحبكم جامد. مستنيني بقى يا زمازه، طب يلا بينا. طب استنى يا بودة، يلا يا شباب بسرعه نروح وراه، شكله عارف مكان حلو قوي. خد يا بودة. ماشي يا حارس والنبي خدني معاك.
تعالى تعالى يا حبيبي والله ما هسيبك. ايه ده انا بيسخوسه كام؟ 9 ودي ولا ايه؟ يا نهار ابيض. ايه ده ابو الحرش؟ انت بدات تجيب من غيري؟ طب تعالى. ايه ده؟ انت يا بابا انت اللي اخرت عليا، اعمل ايه؟ ايه ده؟ الواد جاب لي الشوت والله العظيم موتك. تعالى بقى خش معايا جيم بقى عشان الواد ده موتني وانا كده خرجت والتقييم هين. ماشي يا ابو الحرش، بقول لك ايه؟ انا جاهز بالتليفون بتاعي اهو، يلا بقى افتح جيم وابعت لي دلوقتي عشان نخش انا وانت. يا عم بودة، يا عم بودة، انت ضامن اصلا المكان اللي انت رايحه ده؟ يا ترى هتلاقي فيه حاجه ولا لا؟ يا عم الحارس سيبه، خليه يكمل يمكن نلاقي حاجه. ماشي يا عم يوسف، بس انت شايف كده يعني؟ اصلا دلوقتي واقفين في الشمس انا وانت، وهو فوق عمال يدور على الفاضي. يا عم انتوا ما تقلقوش، تعالوا بس انتوا ورايا وانا هوريكم. امشي لحد ما تعدي الكتف. بقول لك بقى يا عم بودع، انزل من عندك ويلا بينا نمشي من هنا عشان المكان ده شكله فاضي. ايه ده؟ ايه ده يا رجاله؟ انا شكلي لقيت الغرفه. ايه ده بجد؟ الحق يا يوسف، ده ليه المكان؟ اوبا، ده ليه الغرفه يا حرش؟ ايوه حرش، ايوه بودة. بقول لكم بقى ايه؟ خليكم انتوا بره هنا وانا انزل تحت اشوف ايه اللي جوه الغرفه ده. ايوه ايه يا بودة عملت ايه؟ لقيت حاجه ولا ايه؟ شكله كده يا حرش مش قايل لنا حاجه خالص. اسكت بقى يا عم انت وهو، ما انا بدور اهو. ايه ده؟ الجهاز بيصفر يا رجاله. الله اكبر. اوبا يا رجاله انا لقيت درع. الله اكبر الله اكبر، من اولها كده ده شكله كلام بجد، شكله كلام بجد بقى. ايوه بالصحاب، ده شكل الموضوع طلع بجد وهيبقى معانا حاجات كتير قوي. شكلها تلعب بقى. خد يا حرش، خد امسك الدرع ده. ايه ده؟ هو ده الدرع؟ يا فرحه ما تمت. يا رجاله انا لقيت حاجه هنا يا رجاله. ها يا بودة، لقيت ايه تاني؟ ثانيه واحده دلوقتي اقول لكم انا لقيت ايه يا رجاله. اوبا ايه الصندوق الجامد ده؟ اوبا الدهب الجامد اللي جواه ده. هي زمازه لقيت إيه عندك؟ انا مش هقول لهم بقى ان انا لقيت دهب عشان ما حدش يقاسمني فيه. ايوه اخد بقى الدهب ده كله شيله في جيبك بقى. انت خش هنا وانت كمان خش هنا بس كده. يا رجاله يا رجاله انا لقيت علبه دهب بس فاضيه. الله، ده ليه علبه فيها دهب اكيد. امسك يا عم الحرش، امسك الصندوق ده. ايه ده؟ حتى ده كمان فاضي. ده لو كان مليان دهب يا بودة كان خلونا في حته تانيه او تالته. بسم الله، ان شاء الله لا حاجه تانية دلوقتي. يا رجاله يا رجاله انا لقيت حاجه تانية هنا. ايه يا بودة؟ ما تخلص بقى يا عم بودة وتقول لنا ايه الحاجه اللي انت لقيتها دي؟ ايه ده؟ يا رب يكون لقيت حاجه حلوه يا عم بودة. بسم الله. ايه ده؟ ده طلعت عجله، طلعت عجله يا رجاله. اوبا، اخيرا بقى يا عم بودة لقيت حاجه حلوه. يا نهار ابيض. ايوه كده، بس العجله دي اللي جابها هنا متصخه كده ليه؟ غريبه قوي دي. يلا بينا يا حبيبتي. ايوه اديله. ايوه ايه ده؟ وانا كسبت الجيم؟ طلعت انا كسبت الجيم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر، كسبت الجيم. الله. ايوه ابو الحرش، احنا كسبنا الجيم يا راجل. الله الله ابو الحرش، الله على الجمدان ابو الحرش. ايوه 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 ايوه. بس بقى يا رجاله كفايه كده استكشاف النهارده عشان انا تعبت. انا رايح دلوقتي وباجي اكمل بقى بكره. ايه ده؟ الله، العجله دي جامده قوي يا بودة. ايه ده؟ تصدق عندك حق. ماشي يا بودة يلا بينا وخدني معاك. يلا. استنى يا زمازة انت وهو، استنى خدني معاكم. بقول لكم راحوا فين؟